السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن صحة وفي احسن حال. بجد وحشتوني وحشتوني قوي قوي قوي. ما تنسوش طبعا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وما تنسوش تحطوا لي اللايكات بتاعتكم الجميلة. وكمان بقول لكم وحشتوني وحشتوني قوي قوي. يلا بينا النهارده بقى راجعه لكم كده بفيديو جميل وفيديو قوي، وناس كتير قوي سألتني عليها، بس انا قلت ايه، اصبروا بس كده عليا. وهعمل لكم عليها. بصوا، اولا يعني ده ريفيو عن غسالة البيكو وطريقة تنظيفها. الغسالة طبعا حلوة جدا جدا، فيها مميزات كتير. بصوا، زراير التاتش كلها من جوه، ما فيهاش زراير تاتش من بره خالص. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك يا رب. بصراحة هي جميلة جدا ومريحة وجميلة، يعني ما شاء الله ما شاء الله عليها. عايزه اقول لكم طريقه تنظيفها برضو سهله جدا وحلوه. يمكن انا مش بعرف اخلع الرشاش اللي جوه، بس انا بنضفه وهو في مكانه. لكن حتى الرشاش اللي تحت بعرف اخلعه. بصوا دي كمان انا مش عارفه اخلعها، لانها برضو ايه، يعني بخاف عليها. الدرج ده سهل جدا في الخلع. بصوا شايفين الجناب دي بتروح كده من الجنب وبتتشال الدرج خالص، خلاص كده اهو. في ايه كمان؟ في المروحه اللي تحت، المروحه اللي تحت السبت ده كمان بتتشال. السبت ده بقى فيه مميزات حلوة جدا جدا. بتتكي على الزرارين اللي في الجنب، بيترفعوا لفوق او بينزلوا لتحت. بشيل كمان الصفاية والفلتر اللي جواها. بصوا انتوا لما تشوفيها كده تقولي ما فيهاش حاجة، لكن لا، فيها شوائب صغيرة، والشوائب دي بتفرق. بصوا هو ده بقى اللي انا بكلمكم فيه. بكلمكم هنا ليها مستويات. يعني هنا ليها مستويات، ممكن تحطي عليها فناجيل القهوة، تحطي عليها معالق، تحطي عليها حاجة. هنا بصوا الرشاش ده بتلفيه عكس الاتجاه وبيطلع في ايدك في ثواني. الرشاش ده ليه كده ايه، داخله بس مش هتعرفي تشيليها، تقيله شويه. فانا بصراحه لا، انا يعني مش هتقل على الغساله دي، قلبي وروحي وكل حاجه. فما ينفعش ان انا اتقل عليها واشيل بالعافيه، لا مش هشيلها بالعافيه. الدوران اللي هناك ده بتاع الملح بتاع الغساله. فايده الملح بتاعت الغساله هي بتحافظ على الاجزاء اللي جوه، وطبعا ما بتخليش تكسلات، هي بتبقى اسمها تكسلات للمواعين. السبت ده بقى بغسله كده بالليفه كاني بغسل اي حاجه. اهم حاجه قبل ما ابتدي انضف الغساله بتاعتي لازم اشيل الفيشه بتاعتها. مميزاتها كمان ان انت تقدري تفتحي الباب في اي وقت، نسيتي كوبايه، نسيتي معلقه، نسيتي حاجه عايزه تدخليها في الغساله وهي شغاله، تفتحي الباب وتحطي الكوبايه او تحطي الحاجه بتاعتك وتقفلي تاني، وتكمل بقيه دورتها عادي خالص كأن مفيش اي حاجه. ميزه كمان فيها، ميزه كمان طبعا ان الحله كلها من جوه ستانلس وبلاستيك وكده، فيعني بامر الله غير قابله للصدى. في ناس كتير قوي اشتكوا منها على النت ان في حتت بتصدي او كده. لا، جربي اغسليها غسله كده بالكربوناتو، او كده برضو بصابون وليفه او بفرشه، وهتلاقي ان مفيش اي حاجه. هي فعلا في ساعات نقط بتظهر كده، وانا بحسبها صدى، لكن تقريبا هي من تراكم الميه يعني. بصوا بشطفها كده عادي خالص بالكوبايه. طبعا انا شايله الفيشه بتاعتها، فهتلاقوا الميه متراكمه هنا، لكن اول ما تشتغل وكده بامر الله كل ده هينزل. بصوا مش دايما طبعا ان انا بعمل لها دوره التنظيف الكامله دي. ممكن احط بس المنظف بتاع الغساله واسيبها تشتغل على كده وخلاص. لكن انا حبيت المره دي بصراحه ان انا اوريكم تنظيفها من بره ومن جوه، من الجناب ايه الاماكن اللي ممكن تتنسى، زي الجنب بتاع الغساله. وفي جنب كمان ضروري جدا تغسلوه، هوريهولكوا دلوقتي. بصوا انا دلوقتي بغسل بقى الفلتر. لازم الفلتر، وخلي بالك قوي قوي عليه، اوعي يتقطع منك او يتعمل منك. هي ما ينفعش يتغسل بسلكه خالص، ابعدي خالص عن السلكه في اي حاجه بتغسلي بيها الغساله، بالليفه او بالفرشه بس. اغسل كمان المروحه، لان المروحه دي هي اللي بتوزع الميه. فممكن تكون مثلا حبه رزه تسدها، او مثلا اي حاجه تكون في الاكل، يعني من بواقي الاكل او كده. اهم حاجه كمان عشان تحافظي على الغساله وعمر الغساله مده طويله جدا، بامر الله برضو، ان انت لازم تكوني شاطفه الاطباق بتاعتك كويس جدا. يعني نادرا يبقى 1%، لو انت نسيتي حاجه او حاجه وقعت في الفلتر او حاجه كده. الفلتر ده على طول على طول انا بغسله، مش شرط مع دوره الغسيل بس، لا طول الوقت بصراحه بيتغسل. بصوا بجيب كمان خله من الاسنان، وهبتدي اعمل بيها الرشاشات اللي انا ايه ما خلعتهاش، الرشاشات اللي انا ما خلعتهاش، وكمان اللي انا خلعته برضو عملت فيه كده، بس عشان اكون بتاكد ان ما فيهوش اي حاجه مسدوده.
خلاص بصوا بتتركب بمنتهى السهوله. بصوا هنا انا ركبت الفلتر غلط، خدي بالك كويس جدا ان السهم ده بيبقى من بره مش من جوه. تمام، بصوا انا حاولت ان انا اعملها بس طلعت غلط. هرجعها تاني والسهم من بره، وبتلفيه في الاتجاه العادي وهتلاقيه. بصوا هو ده بقى منظف الغسالات غسالات الاطباق. بتشيلي، بصوا هو بيبقى مكتوب عليه الطريقه بتاعته وكل حاجه. بتشيلي بس اللزقه اللي من فوق. بس انا كنت بحاول كده اشيل اللزقه بس، طبعا من غير ما تفتحي الغطا، الغطا ما بيتفتحش خالص، بتشيلي اللزقه بس اهي. وفي بقى كده حته في النص بتضغطي عليها في السن اللي تحت وبتسيبيها. تمام، وبتشغلي الغسالة. بصوا جيت هنا شغل الغسالة لقيتها طالبة معايا، بصوا هنا على 70 دي اعلى حاجة 70. لقيتها طالبة معايا ملح. بتظهر طبعا علامات على الشاشة الملح او كمان المسحوق مش المسحوق، ملمع. كمان بتطلب المنمع. معاها كده زي قمع. القمع ده بيتحط وبعدين تبتدي بقى تحطي الملح. الملح طبعا مش اي نوع ملح ينفع معاها، مش اي نوع ملح، انواع ملح مخصصة للغسالات الاوتوماتيك، غسالات الاوتوماتيك الاطباق يعني. تمام. انا بجيب لودفيك ملحه، بصراحة انا بحبه جدا، بيقعد مدة طويلة قوي، يعني مثلا ممكن كل 3 شهور ولا حاجة عشان يتغير اللي تحطي ملح ليها. بياخد تقريبا زي قد كيلو مثلا او كيلو وربع. هو العلبة بتبقى كيلو ونص، بيتبقى مثلا زي ربع كده. الملحات حبتها تخينة وكبيرة، يعني حبتها كبيرة كده. بحاول بقى احط على قد ما تقدر ما تاخد، وبعد كده الف بقى الغطا بتاعي وخلاص على كده. شغل بقى الغسالة بتاعتي اهي وعلى 70 اعلى درجة حرارة. طالما انا ناوية انضف الغسالة اشغلها على اعلى درجة حرارة. تقريبا البرنامج بتاعها بيبقى ساعتين ونص. في ميزة هنا في الغسالة دي حلوة قوي، ان انت في حاجة تبقي عايزه درجه حراره عاليه فبتشغليها، وكمان بتعملي زرار كده مكتوب عليه فاست. الزرار المكتوب عليه فاست ده بيسرع لك، بيشيلك تقريبا نص ساعه من دوره الغسيل اللي انت مشغلاها. ساعات بقى بشغلها على 60 في مسحوق عادي، طبعا هي بتقبل مسحوق عادي او بتقبل اقراص. مسحوق عادي بصوا ما شاء الله بعد ما خلصت كانت زي الفل. شايفين المنظر؟ بس بقى تتفتح تتهوى شويه وخلاص على كده. كده بقى بأمر الله اتأكدي ان الغسالة بتاعتك بقت نظيفة وزي الفل. انا بقى بنشف بس الوش بتاعها ده. تعالوا بقى اما اقول لكم مكان مكان خبيث كده جوه الغسالة. ده بقى ما بيطلهوش مية خالص، وفي نفس الوقت ما بيتنضفش. طبعا نضفي الجناب من كويس من على جنب. بصوا شايفين المكان ده؟ المكان ده بقى مستخبي كده ما بيبانش، فلازم تعوجي باب الغساله وانت بقى تنزلي له تحت كده وتبتدي تمسحيه. طبعا ما تسيبوش عشان بيكوم تراب وبيكوم حاجات مش نظيفه، فممكن يبوظ لك الاوتوماتيك بتاع الباب. امسحي كده بقى ونضفي كل الحتت دي، بس اهم حاجه لما تكوني بتمسحي كده تكوني طبعا لابسه حاجه في رجليكي، يعني ما ينفعش تكوني حاطه الفيشه طبعا واقفه على الارض وميه والكلام ده كله وصابون، ما ينفعش طبعا. حافظوا على نفسكم طبعا على قد ما تقدروا، وحافظوا على الاجهزه بتاعتكم، مفيش حاجه بتيجي بالسائل. ربنا يا رب يبارك ويرزق كل واحده ان شاء الله باذن الله باللي هي نفسها فيه. بحبكم جدا جدا، وما تنسوش كمان تحطوا لي اللايك، وقولوا لي كمان لو حابين تعرفوا اكتر عن الغساله او اي معلومه تانية ان شاء الله هقولها لكم. والسلام عليكم ورحمه الله.